السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طريقة تقديم طلب لتمديد التأشيرات. أولا لابد الطلاب ادخلوا في الموقع، بعدين البريد الإلكتروني ثم دخول الطلاب، ثم تسجيل رقم الطالب مع stu.edu.sa. إذا تم هذه ثم ادخلوا البريد الإلكتروني، سيأتي هذه المعلومات: اسم الطالب، رقم الإقامة، الرقم الجامعي، تاريخ انتهاء الإقامة، هل الإقامة منتهية، يعني هذه كل معلومات سيظهر أمامكم. لابد الإكمال، مثلا الجنسية، السكن أثناء الدراسة. أولا نحن نكتب هذه المعلومات حتى يأتي المعلومات أكثر فأكثر. اسم الطالب مثلا هل الإقامة منتهية؟ إذا كان نعم فاكتب نعم، وإذا كان لا أضغط لا. السكن أثناء الدراسة، رقم الوحدة مثلا 2، رقم الغرفة مثلا 109، المرحلة بكالوريوس. رقم التأشير مثلا متى تنتهي الإقامة، مثلا نكتب هكذا. رقم الجواز مثلا JM24.5 مثلا. تاريخ انتهاء الجواز مثلا نكتب هكذا. ثم هل لديك تذكرة؟ نعم أو لا. إذا كان لديك تذكرة فاكتب نعم، وإلا فلا. الطلاب الذين سافروا بالتذكرة الذهاب والعودة فاكتبوا نعم، لأن لديهم كانوا التذكرة موجودة عندهم وألغيت بعدين، لكن عندهم تذكرة الذهاب والعودة. رقم التذكرة لابد اكتبوا رقم التذكرة. في حال كانت الإجابة لا يلزم التقدم بطلب التذكرة عبر البرنامج الشامل. الذي ما عندهم التذكرة فاكتبوا لا، ثم اكتبوا مثلا أقدم طلب التذكرة الجديدة، ثم الإيميل، رقم الجوال. كل هذه المعلومات اكتبوا بشكل صحيح. رقم الجوال إذا كان سعودي أو غير سعودي فلا بأس. ثم بعدين التعهد، أضغط على التعهد لجميع
هذه العبارات. ثم للالتزام بتحميل البرنامج توكلنا من خلال الرابط التالي. إذا كان عندك آيفون فاضغط على آيفون، وإذا كان عندك اندرويد فاضغط عليها. Send me an email receipt of my response. ثم اضغط على هذا ثم أرسلها. فهذا قد تمت